يا مساء لا تعدل. ابو درويش بلندن. يا لندن. علامة، كيف الحال؟ كيف الحال؟ زحمة الدنيا زحمة. وين هذا؟ زحمة في لندن. بس الجو حلو. لا، الجو رائع. نتمنى من الكل يحضر لندن، يعني مسرحية. يحضر مسرحية. لندن full. ها؟ عرضين full. عرضين، هاي عرضين، ثلاث عروض full، الله وكيلك. ها؟ ثلاث عروض full، الصبح والظهر والعصر والمغرب. سيف العفاري. يا هلا وسهلا. say hi حق سناباتنا. hi hi استنبولا ايه. ايه هاي سناب، لا تصورنا، احنا ما ندري يا صبي. قلت ابو درويش توه؟ لا ما قلت، لا ما قلت. ممكن تقول للمشاهدين؟ انا المشاهدين اقول امسي عليهم بالخير، والاجواء جدا جميله، الجو قريب الى الشتاء يعني. شو قريب للشتاء؟ يعني مشتي. مشتي، مشتي الجمهورية شنو؟ الجو مشتي. ايه، مشتي الجمهورية. يا عيني عليك. لا فيهات لا. عاد. لا، مو لا، هذا يعني في يعني رخيص. زين، احنا باي شارع قاعد تمشى؟ رخيص، احنا راخين؟ يم البيكاديلي. مو يم الوكيل، احنا بالريجنت. بالريجنت، نعم. عشان تعرفون المستوى اللي قاعد اتعامل معاه. يا علي. هلا ابو احمد، ابو درويش بالكوفي جاردن. ها ابو درويش. اللواء. شوف اللي واقف. عاش ابو درويش. شنو همك باللي واقف ابو درويش؟ ليش ما تسوي مثله؟ على حديده يا ابن الحلال. قاعد على شنو؟ على حديده. إيه، قاعد على شو؟ لا، قاعد على حديده. على مقعد. مقعد، نعم. اه. يعني قاعد على شو يعني؟ انا ادري، كل حالك قاعد على شو؟ والله يا اخي ناس ما شاء الله. ها شوف، قاعد يحاكي احد، ما ايش قاعد يسوي بروحه. شنو يعني، فيديو كليب؟ لا.